باي باي باي، يلا بابا بابا قاعد بالمدرسة. بابا بابا باي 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 باي. بابا شنو جاي تقعدني لو جاي تقبط؟ لا بابا شقبط، عندي جراج انا، بس قاعدي دوام دوام راح تجي بابا المدرسة. حتى الميتة ما يقعدون هيك. يابا وشلون تبيني اقعدك؟ بابا طريقة هادئة بكلام حلو. اجيب لك شاعر يقعدك للدوام. لا بابا قصد طريقة هادئة. طريقة هادئة، ها يعني هيك تردين. ضي لقد حان الصباح وفاح القداح ويمكن السايق راح وجرس المدرسة سيدق. استيقظي يا ضي يا ضي يا ضي. بابا اذا تقعدني بهاي الطريقة الدرس الاخير راح اروح للمدرسة. وخر عني وخر عني، اخرتني. نوب انا اللي اخرتك. لا والحظ هذا الموضوع كلش مهم، اريدك تنتبه. وين جاي تباوعين؟ وين؟ هنا ركزي وياي هنا. انا مركزة كلش. وين مركزة كلش وانت جاي تتلفتين منا منا؟ اختاري من بين الاقواس، تردين طراق لو عصة لو صونده. شنو السالفة بابا؟ انت شنو جاي تحاكمنا 4 ارهاب؟ لا هاي وسائل استيعاب، وسائل استيعاب، الصونده والطراق ياما خرجت اجيال. بابا شو السالفة؟ انت بهالطريقة تدريسك ده شتتني. شتتني، بعدني ما شايتك، صبري اشوتك الا احطك بال90. يلا جاوبيني جاوبيني هنا جاوبي. اين يتم زراعة البرتقال في العراق؟ زرعي، ايه جاوبي. برتقال؟ صفنتي صفنتي صفنتي، لو سألك على الشبس لان 24 ساعة تقرشين شبس، بس هذا البرتقال لان بيه فيتامين ما تعرفيه. هسه انت تجيب لنا برتقال بالاول خلينا نشوفه، انه يلا قل لي وين يزرعوه. ها يعني انا ما جايب لكم برتقال، كذاك الخيال بالثلاجه شنو؟ اختاري من بين الاقواس، تدري الراشدي لو كفخه لو عضه. بابا انت ليش معصب؟ هاي طريقتك راح تخليني افقد شخصيتي. شخصيتي، وانا 45 سنة وما عندي شخصية، وانت خايفة على شخصيتك؟ ايه اجا جدو. اجا الشخصية. يلا. جدو اليوم اريد اشتكي لك على بابا. ما يحتاج تشتكي لي، انا اعرف بطريقة تعامله اكو خطأ. محمد لازم تتوازن بطريقتك. شنو خالي ابشع الحبل؟ لا بابا جدو يقصد لا تتعامل بعصبية كلش ولا تتهاون كلش. يعني تلزم العصا من المنتصف، واذا بقيت على هاي طريقتك راح تضيع دراسة جهالك واحترامهم الك مستقبلا. ان شاء الله ان شاء الله. انتبهي انتبهي بابا انتبهي. تعالي شوف هذا هنا درسها هنا، انتبهي انتبهي يمي مو يمك، انتبهي. هذا البرتقال اكو بي شو اسمه.